التشابك الشديد ما بين الجهاز العصبي والأجهزة المختلفة في الجسم ده بيسبب حيرة للإنسان. لو حصل له لا قدر الله أي شكوى هيروح لدكتور إيه بقى؟ يروح لدكتور مخ وأعصاب وخلاص، يبقى هو دكتور مخ وأعصاب هو الممارس العام بيستقبل كل المرضى، ولا يعمل إيه؟ تقريبا يعني سؤال أكشف عند تخصص إيه ده يا دكتور؟ أنا بنتسأله كتير جدا، يعني ما بيعديش يوم إلا حد يقول لنا هو ده تخصصك ولا مش تخصصك. بالشرح اللي احنا شرحناه ده هتلاقي كل حاجه تقريبا في الجسم ممكن تدخل في تخصص الاعصاب. طب المريض يعمل ايه؟ او الانسان يعمل ايه؟ انا بقول على طول انا ما بحبش حكايه المريض رايح للدكتور دي، عشان انا دايما بأؤيد وادعم واناشد وادعو الى ان الانسان يروح للدكتور وهو مش مريض، يروح للدكتور وهو سليم عشان يظل سليم. الازمه بتاعت اكشف عن تخصص ايه، او المشكله بتاعت اكشف عن تخصص ايه، او السؤال بتاع اكشف عن تخصص ايه ده، هو سببه ان الانسان ما بيتابعش وهو سليم. الام اللي بتتابع بطفلها عند دكتور الاطفال الذي تثق فيه، هي الثقه دايما بقول هي اساس العلاقه بين الطبيب وزائره. اللي هي بتكشف عند دكتور الاطفال دوريا في المواعيد اللي بيحددها لها للاطمئنان على الطفل، ولما بتروح له بالطفل بيقول لها الطفل ما فيهوش حاجه ومش هنكتب له روشته، فما بتزعلش. عشان كتير يقول احنا رحنا ودفعنا فلوس على الفاضي وما عملناش حاجه، ده كلام غلط طبعا. بتروح للدكتور كتب لها فيتامين او اداها ارشادات او طمنها على الطفل، لو في اي عرض هو دوريا بيتابع الطفل، فبالتالي هيقول لها العرض الفلاني هتتوجهي بيه للتخصص الفلاني او للدكتور الفلاني. هي كده اختصرت الموضوع خالص ومش محتاجه تسال السؤال. طيب اللي مش بيتابع، دايما احنا بنقول اللي مش بيتابع صحته مش بيهتم بيها، بيجي ساعه الطوارئ بيبقى عليه دين ما عملهوش ناحيه صحته، بيتكركب فوق دماغه ساعتها، فممكن يحتاج يروح لدكتورين 3 علشان يصل للتخصص اللي هو هيكشف عنده. يعني ممكن يحتاج، هو عنده عرض، هو عنده مشكله في العين، هيروح الرمد يكشف عليه وبعد كده يقول له لا انت محتاج دكتور مخ واعصاب. هل هو دكتور الرمد كده كان غلط انه راح له من الاول؟ لا، هو ما كانش هيعرف ان مشكلته في الاعصاب الا لما يروح لدكتور الرمد، او هيروح لدكتور الاعصاب فيقول له انت محتاج برضه دكتور الرمد يبص عليك، او الاثنين هيكشفوا عليه. لازم البني ادم يكون لازم الانسان يكون مستعد نفسيا، لان هو ممكن يحتاج الفحص باكتر من دكتور، وما ذلك الا لان صحته غاليه ولانها مهمه، ولان التفاصيل الموجوده يعني هي موجوده فعليا في الجسم، والتشابك موجود فعليا في الجسم، فده بيستدعي اهتمام بالتفاصيل. لو الصحه دي حاجه مش مهمه كنا ناخدها كده توتاله، ناخدها حاجه مجمله، انما لان الصحه مهمه وغاليه ونعمه عظيمه من ربنا، بتحتاج اهتمام بالتفاصيل بتاعتها. فعندنا اسلوب اول اللي هو اللي بيتابع مع الدكتور ده مستريح، وغالبا دكتوره هيوجهه يمشي فين. عندنا حاجه تانية اللي هو خلاص عنده عرض ومحتار يروح فين. اظن انا كده حطيت حاجه مثل الخريطه، لو حاجه في النظر عنده الرمد ثم الاعصاب، حاجه في السمع عنده السمع ثم الاعصاب، لو حاجه في الشم، في التذوق، في الحركه، في الاحساس، عنده خريطه ممكن يمشي عليها ويبقى متوقع ان هو قد يحتاج الفحص لاكثر من طبيب. في شيء بيسيطر على الجهاز العصبي اللي هو الحاله النفسيه، دي بنسميها بعض المدارس الطبيه تقول عليها سوبرا كورتيكال، ما فوق قشره المخ، ما يسيطر على المخ. اذا قلنا ان الدماغ يسيطر على الجسم، فهناك شيء يسيطر على الدماغ وبالتالي يسيطر على الجسم من تحت، واللي هو الحاله النفسيه. فاذا كان الدماغ مسيطر على البلع والكلام والشم والنظر والحركه والاحساس، فالحاله النفسيه اذا هتاثر على الكلام ده عن طريق السيطره على المخ. باذن ممكن يكشف عند الرمد وعند الاعصاب، وبعد كده يلاقي ان هو محتاج تخصص الطب النفسي في الاخر، مفيش اي مشكله. في اسلوب ثالث اللي هو مرتبط بالسياسه الصحيه في المكان اللي هو عايش فيه. في اماكن بتكون السياسه الصحيه بتفرض عليه ان هو لما يبقى عنده عرض بيروح للممارس العام او الطبيب العام، والطبيب العام بيكشف عليه ويفحصه، وقد يعالجه هو وقد يوجهه الى التخصص. دي غالبا بتبقى في المؤسسات والهيئات او في بعض الدول اللي هي بتضع النظام الصحي
اللي بيفرض على الانسان هو ما ينفعش يروح للاخصائي او للاستشاري او للتخصص الدقيق مباشره. هو عليه ان هو يسلك يروح للممارس العام اولا، والممارس العام بيرقيه. فحسب النظام اللي انت فيه، حسب النظام اللي الانسان فيه بيبدا يسلكه حفاظا على صحته. اللي مش موجود بقى في الطب ان هو يعالج نفسه، او ان هو يلجأ لغير المتخصص، او ان هو يدور على الانترنت ويجرب في نفسه. دي كلها حاجات تدل على استهانة بصحته. بقول على طول، انت لو دخلت على دكتور جوجل، لو كتبت الاعراض اللي عندك هيطلع لك تشخيص. في حاجه اسمها نسبه، في حاجه اسمها مدى الثقه في التشخيص، مدى الثقه في الكلام اللي انا بقوله. لما اقول لواحد حضرتك الصداع ده سببه كذا، احنا لقينا تمدد شرياني نازف، النزيف هو بسبب التمدد بنسبه ثقه 100%، انا واثق من كلامي 100% او 99% او 70%. دي اسمها نسبه الثقه. نسبة الثقة دي إذا احنا في مرض احنا ممكن نعالجه واحنا واثقين من تشخيصنا 70%، لأن غير متاح في الطب أكتر من كده. وفي مرض متاح في الطب نبقى متأكدين أثناء العلاج من كلامنا 100%. ما ينفعش اللي أنا أقدر أتأكد فيه 100% أعالج المريض 90%. ده يبقى اسمه إن أنا ما اديتش المريض ده العناية الطبية الكاملة، لأن الطب فيه أكتر من كده، فيه أحسن من كده. فليه احنا ندي المريض بتاعنا حاجة أقل طالما فيه أحسن؟ طيب دكتور جوجل هيديك نسبة ثقة كام؟ 30%. فلو حضرتك اهتمام الإنسان ده بصحته 30%، يبقى هو مناسب ليه جدا إن هو ياخد تشخيصاته من دكتور جوجل أو من الإنترنت أو من سؤال عبر التليفون، كأنه هو يعني يقبل إن هو يتشخص من الدكتور وهو مش شايفه. ده بيدل على إن هو مهتم بالصحة بنسبة معينة، مناسب ليه كده. لكن ما ينفعش الدكتور يكون مهتم بالإنسان 100% والإنسان مهتم بصحته 30%. لو حصل كده يبقى الدكتور ده مش مناسب للمريض ده، مش مناسب للإنسان ده. هو محتاج دكتور يكون مهتم بيه 30%، والمفروض ما فيش دكتور كده. المفروض الدكتور بيسعى للمريض بتاعه أو للإنسان اللي زيه إن هو يوفر له أفضل ما توصل إليه الطب، وده ما نسميه العلاج. الشفاء كلنا متفقين إن هو لا يملكه الطبيب ولا يملكه المريض ولا يملكه أحد. وعلى طول بقول الطب هو المهنة الوحيدة التي يكون فيها مقدم الخدمة متلقي ليها في نفس الوقت. يعني المريض وأهله زي الطبيب وأهله، الاثنين بيعيوا والاثنين بيموتوا. مفيش حد فيهم يملك حصانة ضد المرض ولا ضد الموت. فده بيجعل الطبيب دايما قريب من اللي بيقدم له الخدمة، لأن هو في نفس موقفه في الحقيقة. مفيش حد فيهم عنده حصانة غير التاني. في جزء كبير من احترامنا للطبيب بيقع مش ان هو بيقدم لنا خدمه ولا حاجه زي كده، وانما لان هو طالب علم اختار انه يطلب العلم منذ اختار ان هو يطلب الطب. اول ما يخش كليه الطب سنه اولى كده يقول له يا دكتور، ونحترمه علشان هو طالب، لان طالب العلم له احترام والملائكه تضع اجنحتها لطالب العلم. وقت ما الدكتور يتوقف عن طلب العلم يبقى هو فقد جزء من احترامه لذاته. ليه؟ لان هو بيطلب الجديد دايما، والطب دايما بيتجدد. كل يوم في تحليل بيظهر، كل يوم في علاج بيظهر، كل يوم في معلومه طبيه بتضاف، او تراجع طبي. يعني ايه تراجع طبي؟ يعني حاجه قلناها في الطب وظننا ان لها فائده للمريض ثم تراجعنا عنها. في التغيير ده حاجه جديده في الطب لابد ان نوصلها للزائر اللي بيجي لنا، او للمريض اللي بيجي لنا، او للانسان اللي بيطلب نصيحتنا. فاذا توقفنا عن طلب العلم يبقى فقدنا جزء من احترامنا لنفسنا. ليه ده كده؟ علشان احنا عايزين نوفر للمريض بتاعنا افضل حاجه. فما ينفعش المريض يكون او الانسان مش مهتم بالصحه بتاعته، او مش عايز لنفسه احسن حاجه، ويكون رايح لدكتور عايز احسن حاجه. اشكر لكم استماعكم وارجو اكون افدتكم.